السلام عليكم المتابعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلشي بخير؟ الناس اللي كيتابعوا اطلسيه في الشمال، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف وتوحشت التعاليق ديالكم الزوينة. غبرت عليكم بزاف، هذه تقريبا راني طالعه في عامين ما حطيت شي حاجة، وهاد الايام كنحط لكم غير ستوريات، وقلت دابا علاش لا ما نطلش عليكم نسلم عليكم، ومرة اخرى ان شاء الله عاد غادي نبان. باقي ما عنديش استعداد باش نبان كاملة وتشوفوني وتشوفوا اطلسيه بالشمال وتسمعوا الاخبار ديالي. ان شاء الله مرة غنبقى نحط لكم، لان قناتي سمحت فيها بزاف وبقات فيا، لان الادارة اليوتيوب راه صيفطوا لي واحد message وقالوا لي راه الاشهارات غنحيدوهم لكم، وفعلا حيدوا لي الاشهارات. داكشي علاش بغيت الله يجازيكم بخير، اللي كيعرف شي واحد youtubeur او لا شي youtubeuse شاف الفيديو ديالي وبغى يتساعد معايا وكيفهم في هذا الشيء هذا باش يرجعوا لي الاشهارات، الله يجازيكم بخير. ومرة غادي نحط لكم كل شيء وغتعرفوا على اطلسيه في الشمال كل شيء، فين وصلت في العلاج ديالي بالنسبة للتوكال، والحمد لله يا ربي. غنعاود لكم كل شيء وفين كنت خدامه وشنو يعني داكشي اللي راكم عارفين، الكروسه وداكشي المشروع اللي كنت درت وفين وصلت فيه، واش باقا غادي نستمر نرجع ليه، واش باقا شنو فين وصلت. هادشي كامل غادي تعرفوه كل مرة غادي نقول لكم اي حاجة، واللي بغى يعرف عليا شي حاجة كتبوها ليا في التعاليق وغادي اي حاجة نجاوبكم عليها. انا بزاف كيسولوني تيقولوا لي اطلسيه في الشمال رجعي ديري داكشي اللي كنت كديري في كنبيع القهوة والكنافه. ما كرهتش نرجع ندير داكشي، ولكن ان شاء الله الا رجعت خصني نرجع بطاقة ايجابية، وخصني نرجع ندير شي حاجة ما احسن وندير راسي، ما نتكلت على شي واحد وانا ما بغيت حتى شي واحد يعاونني من هنا للقدام. انا بغيت ندير راسي، لان داكشي اخوتي غير الكذوب، كيبقاو يستغلوا الانسان وكيبقاو يصوروا فيه، وانا غادي نتابعهم لان شوهوني وبانني انا خديت وخديت وخديت، وانا والله ما خديت شي حاجة، قسما بالله ما خديت شي حاجة. حتى ديك الكروسه اللي ديت راه ما ديتهاش. مهم كلشي هادشي غادي نعاودو لكم بالتفاصيل، واللي بغى يزيد يعرف عليا شي حاجة مرحبا بكم، التعاليق ديالكم اي حاجة انا رهن الاشارة. وانا تنطلب من الناس ديال اليوتيوب الا شي واحد شاف الفيديو ديالي الله يجازيكم بخير، انا بغيت شي واحد غير يساعدني في الاشارات، يكتب لي تعليق او يدخل عندي القناة، الله يجازيكم بخير. وبسلام عليكم الى فيديو مقبل ان شاء الله. سمحوا لي اخوتي راه مده ما هضرت، مده ما درت معكم شي فيديو، راني باقا الارتباك، وسمحوا لي. بسلام عليكم حتى نشوف المشكل ديال القناة باش نبقى نحط معكم كل نهار ولا يومين ولا 3 ايام نحط معكم فيديو، واي حاجة نتقاسمها معكم، فلوغات، اي حاجة درتها. الله يجازيكم بخير، بارطاجيو، وهادشي اللي كاين. bye bye عليكم الى فيديو مقبل ان شاء الله.